الرحيم. مرحبا بمتتبعي قناة كيروبيمات. إذا سنصحح الفرض الثالث من الفيزياء، النموذج الثاني، ثالثة إعدادي ثانوي دولي. كونترول نيميرو 3 فيزيك شيمي 3e année APEC. Exercice numéro 1. Répondre par vrai ou faux. إذا سنجيب صحيح أم خطأ. لو كويفر هنا عطاونا لو كوريني ميتال فلز رياجي افيك لاسيد كلوريدريك، يتفاعل مع حمض الكلوريدريك. أولا قبل ما نجاوبوا على هذا السؤال خصنا في الدرس عندنا الاسيد كلوريدريك، لاسيد كلوريدريك HCl. اوكي، هذا يتفاعل رياجي خصنا نرد البال، يتفاعل مع فلز الحديد افيك لو فير، رياجي افيك لو فير، رياجي افيك l'aluminium et رياجي افيك دو زنك، مي نو رياجي با، لا يتفاعل مع النحاس. اوكي، خصنا نضبطها. NaOH لا سود NaOH هذا رياجي يتفاعل رياجي افيك كوا aluminium et رياجي افيك لو زنك، مي نو رياجي با، لا يتفاعل مع ماذا؟ مع فلز الحديد Fe et Cu النحاس. إذا غادي نرجعوا لهذه المعلومة دابا. لو كويفر رياجي افيك لاسيد كلوريدريك سي اون انفورماسيون كي فو، إذا معلومة خاطئة. اوكي. لا فورمول شيميك دو سوليسيون كلوريد ديدروجين، لا فورمول شيميك بطبيعة الحال هي هذه لا فورمول شيميك فغي. كون قالوا لنا لا فورمول ايونيك، لا فورمول ايونيك كيكون فيها H بلس Cl-. دونك هذه لا فورمول شيميك صحيحة. اوكي. Donc, hydroxyde de cuivre 2 est un précipité vert. إذا قبل ما نجاوب على هذا السؤال بالنسبة للتيست ديدونتيفيكاسيون دو كيلكوز ايون، عندنا مجموعة من الأيونات الموجبة والسالبة. نبداو بالأيونات الموجبة. كاين Cu2+، وكاين Fe2+، وكاين ماذا؟ كاين Fe3+، وكاين Al3+، وكاين Zn2+. اوكي، هادو كلهم كنزيدوا لهم او اش موان، يعني ان او اش اللي كاين في السود، وكيعطيونا ان بريسيبيتي. هذا لو بريسيبيتي اللي كيعطينا بلو خصنا نردوا ليه البال، هذا ان بريسيبيتي فير، هذا كيعطيني ان بريسيبيتي دو لا غوي، هذا اللي اف اي دو بلس بلو، غوي يعني لون الصدى، هذا بلون. اوكي، وهذا ابيض هلامي، بلون جيلاتينو. اوكي، بلون جيلاتينو. اوكي، هادشي خصنا نضبطو مزيان. كاين واحد الايون اللي هو Cl-، هذا كنزيدو ليه Hg+ اللي كاين في نيترات دارجون، كيعطينا ان بريسيبيتي بلون كي نواغسي سولون لا لوميير، يعني يسود تحت تاثير الضوء. لا فورمول شيميك هذه دوزناها. هيدروكسيد دو كويفر 2 ايت ان بريسيبيتي فير، يعني Cu. هذه معلومه خاطئه، فو. اوكي. بالنسبه لو كويفر زرق. ليكواسيون ريدويت سامبليفي دو لا رياكسيون دو لاسيد كلوريدريك افيك لو زنك. لو زنك هو Zn، فلز الزنك. اشنو عطاونا هنا؟ 2H بلس Zn2+، عطينا H2 بلس Zn. اتونسيون هنا راه كنديرو Zn ماشي Zn2+. اذا الصحيحه خص تكون هنا Zn زوج H بلس كيعطينا H2 بلس Zn2+. اذا هاد Zn نبدل لهم بلايص، دونك معلومه خاطئه، فو. اوكي. فوالا بوغ ايدونتيفيي ليون زنك. اذا باش نميزو تواجد ايون زنك اشنو خصنا نديرو؟ ونجد كلكو غوت ديدروكسيد دو صوديوم. بطبيعه الحال كنزيدو قطرات من هيدروكسيد الصوديوم وكنحصلوا على راسب ابيض هلامي فغي. اوكي، ونجوت كلكو غوت ديدروكسيد دو صوديوم. Voilà, deuxième question. Relier chaque espèce chimique à certaines de ses propriétés. غادي نربطوا كل عنصر كيميائي بعض خصائصه. نبداو مثلا Na++OH-. هذا سي لا سود، هذا هيدروكسيد دو صوديوم. هيدروكسيد دو صوديوم بلون نوارسي، لا سود سوليسيون بازيك. اذا هذه محلول الصودا، فهو محلول قاعدي. اوكي. HgCl فيه الكلور وفيه لارجون، سيتادير كلورور دارجون. اوكي، هذا سي ان بريسيبيتي. فاش كنضيف نترات الفضه لواحد المحلول فيه Cl- كنحصلوا على هذا. اذا فينا بلون نوارسي على بغي دو لامير، اذا هو هذا الذي محلول ابيض يسد تحت تاثير الضوء. Al3+، هذا ليون d'aluminium Al3+ دون ان بريسيبيتي بلو. لا، شكون اللي كيعطينا بريسيبيتي بلو؟ كيعطيها لينا Cu2+. ها هو نضبطوها دابا بعدا قرينا هنايا باش نتهناو منو. دون ان بريسيبيتي بلو، دون ان بريسيبيتي جيلاتينو هو Zn2+. ملي كنزيدو ليه لا سود كيعطينا ان بريسيبيتي جيلاتينو ابيض هلامي.
ايون نون ميتاليك. ايون نون ميتاليك يعني واحد الايون غير فلزي. كنعرفوا الفلزات هما الالومنيوم والكويفر والزنك والحديد. يبقى لي هذا السي ال موان هو سي ان ايون نون ميتاليك. اوكي دون ان بريسيبيتي بلون افيك اون سوليسيون دو سود يعني Al3+. هذا هو اللي كاين هنا كيعطينا محلول ابيض بتواجد قطرات من محلول هيدروكسيد الصوديوم. اوكي voilà, maintenant on passe à l'exercice numéro, la question numéro 3. Complétez les phrases. L'acide chlorhydrique réagit avec les métaux. إذا حمض الكلوريدريك يتفاعل مع فلزات. يلا قلناها في البداية ديال الملخص. Il réagit avec quoi? Il réagit avec le fer. Le fer, ok. Réagit avec quoi? Réagit avec l'aluminium. L'aluminium, ok. Et réagit avec le zinc. Zinc. Mais ne réagit pas لا يتفاعل مع هذا avec le cuivre. لا يتفاعل مع الكويفر. هذه خصك تضبطهم راه كتعطى اغلب التمارين. hydroxyde de sodium. hydroxyde de sodium réagit avec les métaux. اذا هيدروكسيد الصوديوم يتفاعل مع فلزين ولا يتفاعل مع اثنين اخرين. il réagit avec le zinc بطبيعة الحال. il réagit avec l'aluminium. اوكي l'aluminium. إذا يتفاعل مع الزنك ولا الألمنيوم. il ne réagit pas avec quoi? Les métaux. il ne réagit pas avec le cuivre. لا يتفاعل مع النحاس. il ne réagit pas avec le fer. لا يتفاعل مع الحديد. إذا هذه المعلومات نضبطهم مزيان. on passe maintenant à corriger l'exercice numéro 2. نصحح التمرين الثاني. sur une quantité de poudre de fer. ملي كنقرا كنحاول ما أمكن دوك المعلومات اللي مهمين. لو فير هذا فلز. اوكي لو فير الرمز الكيميائي ديالو اف او. on lui ajoute quelques gouttes d'acide chlorhydrique. l'acide chlorhydrique c'est une solution acide. la formule ionique هي H++ Cl-. on observe un dégagement d'un gaz. اذا حصلنا على واحد انبعاث واحد الغاز qui produit une détonation يعني يحدث فرقعة avec une flamme. إذا قرب ليه شي لهب. اوكي donnez la formule chimique d'acide chlorhydrique. la formule chimique ماشي la formule ionique. إذا بغينا هذه HCl la formule chimique. نجاوب على المطلوب. écrire l'équation bilan de cette réaction chimique. l'équation bilan يعني تفاعل الحديد مع حمض الكلوريدريك. la réaction de fer avec l'acide chlorhydrique. بغينا l'équation bilan يعني غادي نديرو Fe plus quoi? Plus H++ Cl-. هذا هو la formule ionique de l'acide chlorhydrique. nous donne quoi? donne un gaz. شنو هذا الغاز؟ هو H2. dégagement d'un gaz plus H+ كتحول ل H2. Fe كتحول ل Fe2+. voilà. et Cl- ما كتشارك في التفاعل كتبقى Cl-. انتبهوا مزيان. عندي هنايا 2H جوج ديال ذرات الهيدروجين. كندير هنايا جوج اصبحت هنايا جوج Cl- كندير هنايا جوج. اوكي voilà l'équation bilan. اوكي donnez le nom du gaz dégagé. شنو هو هذا لي غاز كي سو ديغاج؟ هو هذا لو نون بغينا السميه دي هيدروجين. نجاوب على المطلوب دي هيدروجين. et comment on peut-on détecter؟ كيفاش غادي نتعرفوا عليه؟ راه كتبوها لي هنايا. il produit ou quoi? il produit une détonation يحدث فرقعة عند اقتراب مثلا لهب avec une flamme. إذا هذا هو باش كنكشفوا التواجد ديالو. اوكي si on considère que cette réaction produit 160 cm3 d'hydrogène يعني إلا افترضنا أن هذا التفاعل كينتج لنا 160 سنتيمتر كيوب ديال ثنائي الهيدروجين. donnez la relation entre la masse volumique ρ la masse m et le volume. حنا غير فقط غادي نكتبوا هاد لا غولاسيون ρ كتساوي m على v. يعني ρ هي la masse volumique, m c'est la masse, v c'est le volume. calculer la masse de dihydrogène produit. ما هي كتلة ثنائي الهيدروجين اللي تنتج علينا؟ إذا بغينا نحسبوا لا ماس. إذا m هي ρ فوا v. إذا غنكتبوا m سي ρ فوا v. جوغ لا m إيكال ρ فوا v. v هي 160 سنتيمتر كيوب و ρ هي 0.08 غرام بار لتر. ولكن شوفوا معايا مزيان هذه السنتيمتر كيوب هذه اللتر خاصنا نحولوا هذه من سنتيمتر كيوب للتر باش يكون عندنا تجانس
تجانس في الوحدات. اذا غادي نحتاجوا لذاك الجدول ديال التحويلات 160 سنتيمتر كيوب. فوالا نحط 160 الوحدات ديال صفر عند الوحدات ديال سنتيمتر كيوب، غنحولها ليه هي 0.16، يعني 0.16 لتر مضروب في 0.08 غرام بار لتر. دابا ممكن نشطب على اللتر ولات ونحسب فقط 0.16 مضروب في 0.08 والنتيجه غنلقاها بالغرام. Voilà, on trouve 0,0128 grammes. Voilà, question numéro 5. Donnez quelques précautions à prendre lors de l'utilisation des solutions concentrées. إذن بعض الاحتياطات اللي ممكن نتبعوها عند التعامل مع المحاليل المركزة. مثلا واش ممكن تذوقوا هاد المحاليل؟ ما يمكنش نتذوقوهم، c'est-à-dire ne jamais pipetter à la bouche. Ne jamais pipetter à la bouche. اوكي، بطبيعه الحال كاين بزاف غادي نديرو غير جوج ولا ثلاثه على بوش. اذا ممكن مثلا ايغي، خصنا نديرو تهويه ديال داك المكان فاش كنشتغلوا. ايغي هي التهويه. ايغي باغ اكزومبل لا شومبر او بيان لا شومبر مثلا، ولا المكان ولا لا كلاس ولا فين خدامين بطبيعه الحال. ممكن ايضا بورتي اون بلوز دو بروتيكسيون، لبسوا شي لباس مناسب بحال مثلا الطابليه. بورتي اون بلوز دو بروتيكسيون. بطبيعه الحال نقدروا نشتغلوا على المحاليل المخففه. utiliser des solutions diluées. اوكي، solution diluée يعني نخففوا دي solutions diluées. فوالا نديرو التخفيف ديال هاد المحاليل. فوالا ندوزو للتمرين رقم 3 نختمو هاد الامتحان هذا. Exercice numéro 3. On met dans deux tubes à essai deux échantillons d'une même solution aqueuse incolore X. درنا في واحد جوج ديال المحاليل اولا جوج ديال الانابيب باختبار واحد الكميه من المحلول لا لون له X. Et on effectue les tests d'identification des ions suivants. درنا هاد التجارب اوكي على اليونات. شنو هي التجربه الاولى؟ اون اجوت او بروميير تيوب 1 ضفنا المحلول او الانبوب رقم 1 دي غوت دي نيترات دارجون. نيترات زدنا ليه نيترات دارجون. اي رومارك لا فورماسيون دان بريسيبيتي بلون كي نوارسي اون بريزونس دو لا لوميير. حصلنا على راسب ابيض يسود تحت تاثير الضوء. اون اجوت دون لو دوزيام تيوب اشنو درنا في الانبوب رقم 2 دي غوت دو سوليسيون ديدروكسيد دو صوديوم. زدنا ليه هيدروكسيد دو صوديوم اللي كيتسمى ايضا لا سود. اي كوا اي اون رومارك لا فورماسيون دان بريسيبيتي فير. اوكي، اذا الانبوب رقم 1 حصلنا على محلول ابيض يسود تحت تاثير الضوء بعد اضافه نيترات دارجون، والمحلول الثاني حصلنا على راسب اخضر بعد اضافه هيدروكسيد صوديوم. فوالا رومبليسي لو طابلو سويفون. غادي نعمروا هذا الجدول. تيست ديدونتيفيكاسيون 1 نون دي بريسيبيتي اوبتوني. اشنا هو هذا المحلول المحصل عليه؟ هذاك الراسب سميتو لو نون دي بريسيبيتي، لو نون سميتو كلورور d'argent. Ok, donc équation de précipitation يعني Hg plus ديال نيترات الفضة زائد Cl الموال اللي كاينه في داك المحلول كتعطينا هذا الرصيد HgCl كوم سا. اوكي، لا فورميل اي لو نون دو ليون ديتيكتي. اذا يتبين وجود Cl موال فهاد لا سوليسيون اكس. تيست ديدونتيفيكاسيون 2. اذا باش كيفكرنا هذاك بريسيبيتي فيغ هذاك المحلول الاخضر كيتفكرنا دائما في اف او دو بلس، يعني اف او هاد ان ا بلس او اش موان مع ديك اف او دو بلس كتتفاعل مع او اش موان وكتعطينا هيدروكسيد دو فير. هيدروكسيد عقاش عطونا لو نون دو فير كنهضروا دو. اوكي، ايكواسيون شنو هي ليكواسيون؟ خدينا اف او دو بلس زائد كتفاعل مع جوج او اش موان كتعطينا لو بريسيبيتي فيغ هو هذا اف او اونتر بارونتيز او اش 2. دونك اذا هنايا شنو هو الايون الذي تم الكشف عنه؟ ونا ايدونتيفي ليون كوا اف او دو بلس. مزيان. السؤال الأخير on déduire le nom الاسم et la formule de la solution aqueuse X. X فيها Cl- فيها Fe2+. إذا السمية le nom هي chlorure de fer 2. chlorure le nom هو chlorure de fer 2. OK. La formule هو Fe
نورمالمون كندوزو هذاك سميتو الصيغه الايونيه فيها اف او دو بلس وفيها سي ال موان. خص يكون عدد الشحنات الموجبه هو عدد الشحنات السالبه، خصنا نزيدو هنايا. اذا لا فورمول هي لا فورمول هي اف او اونتر بارونتيز سي ال 2. اذا شكرا لكم على مشاهده الفيديو، نتمنى لكم التوفيق والى الملتقى بحول الله تعالى.